السلام عليكم ورحمة الله. بونجور. دونك نكملوا على الفيديو اللي درنا الحصة اللي فاتت. دونك الله يرضي عليكم اللي باقي ما جاوبش على هاد لابليكاسيون، جو لو كونساي باش انه يدير بوز ويرجع للفيديو الاولى اللي درت ويحاول يدير واحد لي فور يخدم وابخي يرجع يشوف معنا الحل. الوغ بالنسبة اللي داروا الحل دونك نتبعوا معنا. ناخذوا بالنسبة دونك سي ا سكالير سي بي. CA scalaire CB. اولا لي دوني بعدا ABC est un triangle équilatéral. même équilatéral يعني متساوي الاضلاع، مثلث متساوي الاضلاع. BCDE un carré de côté BC. voilà donc on va commencer. غادي دونك الاولى بالنسبه alors CB CA scalaire CB غادي هنا عندي جوج ديال الاختيارات في الحقيقه. الوغ سوا نستعمل لا بروجيكسيون لان البروجيتي اورتوغونال ديالها غيكون هو اي اللي هو منتصف القطعه السي بي، سوا نستعمل يعني دونك نقدروا نستعملوا التعريف لا ديفينيسيون دونك تريغونومتريك اللي هي سي ا فوا سي بي فوا الكوسينوس ديال لونغل سي ا سي بي. لونغل سي ا سي بي هو شحال؟ هو بي على 3 اللي هي 60 درجة. دونك نعوضو هي 10 فوا 10 فوا كوس بي على 3 اللي هي 100 فوا 1 على 2 اللي هي 50. ندوزو ل بي ا سكالير بي او. بي ا سكالير بي او. الو واحد المسألة كنعرفو بأن هذا مربع، دونك هذا الرباعي مربع، دونك لونغل اللي هو بي سي بي او كامل، هاد لونغل هذا est un angle droit. ياك؟ الو حنا عندنا هنايا شحال؟ عندنا بي على 3. دونك شحال غادي يبقى خاص البي على 3 باش توصل للبي على 2؟ غادي خصنا بي على 6. جو فو ليس لو سوان باش انكم ديروا لا سوم ديالهم، غتلقاوها هي بي على 2. اذا فوالا دونك نكملوا. دونك هي 10 في 10 في كوس بي على 6 اللي هي 50 جذر 3 ونخليوها هكا لان دونك لا فالور اكزاكت. اتفقنا؟ بون فوالا ندوزو لا سويت. دونك جي كا سكالير بي اي. جي كا سكالير بي اي. دونك جي كا هو هذا و بي اي هي هاد الوغ لاحظوا معايا بان جي كا دونك جي هو لو بروجيتي اورتوغونال. داكور؟ دونك بما ان جي كا المستقيم او لا droite JK est perpendiculaire à la BI اللي هي BC la droite BC, alors les deux vecteurs vont être orthogonaux, d'où le produit scalaire c'est 0. D'accord? Alors بالنسبة GB scalaire GA. alors qu'est-ce que je vais faire؟ هنا عندهم نفس الاصل. اذا انا غادي ناخذ مثلا ناخذ A غنبروجيتيها على جي بي، على لا droite جي بي. لا droite جي بي راه هي لا droite بي سي. دونك الا بروجيتيت ا على لا droite جي بي غادي نطيح في اي. داكور؟ دونك اتونسيون. الوغ الا جينا بينا نديرو كاع حنايا يعني من الاول غادي نقولوا هي جي بي سكالير جي اي. جي بي سكالير جي اي عندهم لو ميم سونس، دونك غادي يكون لو برودوي سكالير بوزيتيف. فوالا دونك هي 7 فوا 2 سي 14. اخر واحد اللي هو ماتنون جي سي جي ا غادي نستعمل لو ميم بروجيتي، ولكن هاد المره ملي غادي نبروجيتي ا دونك غادي نطيح في اي غادي تولي جي سي سكالير جي اي. لاحظوا معايا عندهم دو سونس ديفيرون، اذا غيخرج واحد لو موان. فوالا اذا هي موان 3 فوا 2 هي موان 6. هاد لو سين ديال هاد البرودوي سكالير كيعطينا فكره على لونغل بيناتهم. الا كان بوزيتيف راه لونغل ايغو، الا كان نيجاتيف راه لونغل اوبتو. لونغل ايغو هي زاويه حاده، لونغل اوبتو هي زاويه منفرجه. فوالا باسون ماتنون على دوزيام بارتي اللي هي لا فورمول تريغونومتريك. اون فا سانتيريسي لهاديك لا فورمول، نخدموا عليها شي شويه. دونك la formule trigonométrique du produit scalaire, définition. Alors, si U et V sont deux vecteurs non nuls, d'accord, donc, علاش باش يكون هاد l'angle هذا يكون عنده un sens.
هذا يكون عنده ان سونس لان الا كانت واحد فيهم نون نول اون بو با كونستروير واحد لونغل من فيكتور واحد ما يمكنش خصنا ان اوتر فيكتور pour avoir un angle orienté. Voilà, avec les points, concrètement, le produit scalaire de AB et AC, du vecteur AB AC, je vois AB fois AC fois le cosinus de الزاوية BAC. Voilà. هنا كنعرفوا حنا الكوسينوس de moins x هو الكوسينوس de x. Donc كيما خديتي لو سونس ديال القراءة BAC ولا CAB راه بحال الكوسينوس هو لو ميم. داكشي علاش خديت هنا l'angle géométrique. Application, soit ABC un triangle. Donc, غادي نشوفوا جميع الحالات اللي غادي نحتاجوا فيها هذه لا فورمول. La formule trigonométrique nous va nous servir باش نحسبوا البرودوي سكالير. إلا عرفنا الضلعين والزاوية نقدروا نحسبوا البرودوي سكالير. أو لا العكس، إلا عندنا الضلعين وعندنا برودوي سكالير نقدروا نحسبوا الزاوية الكوسينوس ديالها. D'accord. Et ben voilà, donc on a une troisième question. Si ABC est équilatéral de côté de longueur A, tel que AB scalaire AC égale à moins 6, calculez A. Il y a correction. Alors, quand on a un produit scalaire, donc est égal, voilà. Donc c'est juste une application directe. AB fois AC fois le cosinus. Donc c'est juste une application. Il y a la juge fois 5 fois cos P à l'arba. اللي هي دونك 15. La deuxième question. دابا شنو عندنا حنا المطلوب هو اننا نحسبوا الكوسينوس. دونك الكوسينوس كيساوي لينا البرودوي سكالير مقسوم على هذا البرودوي هذا ديال لي ديستونس. اذا عاد نديرو تطبيق عددي. فوالا هي موان 6 على 15 هي موان 2 على 3. و فينالمون بالنسبه لهاد لو تريونغل équilatéral دونك المسافات او الاضلاع متقايسين و بيان سور الزاويه هي 60 درجه اللي هي بي على 3 في هذه الحاله. دونك بنفس الطريقه دونك هاد ا بي في ا سي هي ا او كاري. دونك ا او كاري كتساوي البرودوي سكالير على الكوسينوس. اتفقنا هي 50 على 1 على 2 اللي هي 50 في 2 اللي هي 100. دونك ا شحال غادي تكون هي 10. علاش؟ لأن c'est une distance positive. Voilà. Alors, on va passer maintenant aux propriétés. Troisièmement, الخصائص ديال البرودوي سكالير. أي عملية درنا في الرياضيات لابد لها من خصائص. Donc, propriété أولا la symétrie. تنقولوا بالعربية التماثلية. Attention, ما تنقولوش التبادلية la commutativité. D'accord. بالنسبة للبرودوي سكالير تنقولوا التماثلي. إذا يعني U scalaire V هي V scalaire U. D'accord. La bilinéarité. Voilà, la bilinéarité donc الخطانية ديال البرودوي سكالير كتشبه بزاف ديال التوزيعية الضرب على الجمع ديال بالنسبة لقواعد الأعداد اللي كنعرفوا. D'accord. ولكن ما كنسميوهاش التوزيعيه الى اخره. اتونسيون دونك هذه تنسميوها لا بيلينياريتي. دونك يو سكالير فاكتور في بلس دبليو اكس. دونك هاد الجوج مساويين لان قلنا سيميتريك. دونك تيبان لينا بحال ديفلوبينا. داكور. دونك هي يو سكالير في بلس يو سكالير دبليو. اذا ils ressemblent, les propriétés ressemblent aux propriétés des nombres. Pardon. هنا الفا يو سكالير في لا عندنا واحد لو نومبر نقدروا نديروه مع في ونقدروا نعزلوه على برا كاع حنايا. اون لو شوا. وكاينين ما يسمى لي زيدونتيتي دو بولاريزاسيون. هادي سميتهم تيشبهوا لي زيدونتيتي روماركابل ولكن ما سميتهمش لي زيدونتيتي روماركابل. هادوك بور لي نومبر هادو تيتسموا لي زيدونتيتي دو بولاريزاسيون. هما شبيهين ها نتوما لا نورم دو يو بلس في او كاري est égal u plus v le tout au carré. لأن قلنا vecteur le scalaire le carré scalaire كيساوي la norme au carré. اش كيساوي؟ شوفوا معايا بحال ليدونتيتي روماركابل الاولى la norme au carré plus 2u. attention هنا ما نقولوش 2u fois v نقولوا 2u scalaire v plus la norme au carré. ها هي ليدونتيتي الثانيه وها ليدونتيتي الثالثه حتى هي فيها u plus v le tout scalaire حتى هي la norme de u au carré moins la norme de v. Alors, à partir
À partir de la deuxième, voilà, لاحظوا معايا هذا au carré كيساوي هذا au carré. Je peux sortir هاد U scalaire V. ها هو كتبته. شوفوا كيفاش كيتكتب على الشكل هاش. U scalaire V هي واحد على جوج entre parenthèses facteur ديال la norme au carré plus la norme ديال V au carré moins la norme ديال la différence بيناتهم au carré. هادي غنستعملها باش نلقى واحد تعريف ثالث للبرودوي سكالير اللي هو كالتالي. Alors, produit scalaire avec les distances. Donc, نعاودو نذكرو كاين produit scalaire de la projection, كاين formule trigonométrique, دابا يمكن لينا نحسبو بلي ديستانس. إلا عندنا 3 points A, B, C du plan, tout simplement لاحظوا معايا إلا عوضنا U ب AB و V ب AC, إذا la norme هنا ديال AB هي AB au carré, la norme de V au carré هي AC au carré, و la différence بين AB إلا درنا la différence بين AB و AC غادي نلقاو BC, le vecteur BC au carré. إذا هي في شي مثلث ABC إلا كنتي كتعرف لي ميزور ولا ديال لي كوتي تقدر تحسب البرودوي سكالير اللي يعجبك AB سكالير AC باستعمال لي ديستانس. Voilà, c'est une troisième propriété. Ou la définition. Très bien. Donc, voilà. Donc, on a des applications. D'accord. Alors, غادي نخلي شوف انا كنصحكم انكم دائما ما تشوفوش لا ريبونس حتى تصاوبوا التمرين. دونك الا وصلتوا دابا لهادي ديروا بوز ما تشوفوش لا كوريكسيون قبل ما تجاوبوا على التمرين. عندنا u v2 vecteur, la norme de u égale à 2, la norme de v égale à 3 ou la mesure ديال uv هي جوج بي على 3. les angles orientés كنقولوا شو يساوي كنقولوا congru, la congruence. D'accord, كنقولوا l'angle est congru. Voilà, congru à 2π sur 3 modulo 2π. Voilà. بالنسبة هذه اللي كنكتبوها. Alors, حسب البرودوي سكالير ديال U مع V, حسب لو سكالير ديال U, le scalaire de le carré scalaire pardon ديال U, le carré scalaire ديال V. Ensuite, ناقص واحد لو بوين. Ensuite, حسب هذا لو برودوي هذا au carré et déduire donc la norme de U moins V. Voilà. التمرين الثاني عندنا ABC 3 points tel que AB هي 1, AC هي هذا BC. Calculer BC scalaire AB. D'accord. Que peut-on déduire? يلا on va passer la correction. بالنسبة لي صوب التمرين. نبدا الأولى. U scalaire V نطبق دابا باش شكون اللي غادي يفرق في الطريقة باش غادي تجاوب. المعطيات اللي عندك دابا المعطيات كيحتموا عليا نخدم بالطريقه ديال التريغونوميتريك دونك غادي نخدم بها هي لا نورم دو يو فوا لا نورم فوا الكوسينوس دونك نعوض مباشره غنلقى موان 3 تري بيان ندوزو لو سكالير لو كاري سكالير دو يو سي لا نورم ديال يو او كاري هي 4 لان عندي 2 او كاري هي 4 اي دو ميم بور في دونك هي 9 3 او كاري هي 9. فوالا الوغ بالنسبه لهادو غادي نديرو داك الديفلوبمون عادي كيت لكم تقريبا بحال نفس القضيه دونك 2 u scalaire u هي 2 u au carré d'accord plus 2 u scalaire 3 sur 2 v. الوغ هنايا اش درت عزلت هذوك لي نومبر خرجتهم على برا 3 sur 2 مع 2 وخليت u scalaire v لداخل فوالا moins v scalaire u ها هي moins 3 sur 2 v au carré ها هي. فوالا وحسبت هادو كلهم راه عندي يو او كاري راه عندي في كاري راه عندي و يو في سكالير يو راه هي يو سكالير في حيت سيميتريك دونك في لافان غنلقاو موان 7. فوالا فوالا on va passer maintenant la correction ديال الثالثه donc je vais effacer ce que j'ai écrit. Donc 2u plus 3v le tout au carré, identité de polarisation, pas l'identité remarquable. Donc 4u au carré, هذا كله au carré, plus 2 fois هذا scalaire هذا. جوج ضرب 4 في 3 12. Plus 3v le tout au carré, donc voilà. وهادو كاملين عندي حسبتهم. Donc c'est 61. Voilà. دوزو السؤال الموالي أو الأخيرة. Voilà, donc هادي بعد اولا نحسبوها au carré لقينا هي 19 و puisque la norme est une distance est positive pardon
Donc voilà, donc هنايا, donc U moins V, la norme de U moins V, شحال هي racine de 19, car la norme de U moins V qui dira est positive car c'est une distance. Donc la réponse في الحقيقة هي racine 19 ماشي 19 لأن هنايا donc طلبت la norme. Alors نشوفوا السؤال الجاي. لاحظوا معايا دونك هنايا عندنا A B A C B C. إذا التطبيق ديال هذه هي اش بي سي سكالير ا بي. دونك كنبداو بهاد الجوج هما اون كاري موان وكنحيد منهم لو بوان كومان اللي هو كيبقى ليا ا سي كنخلي ا سي هنا. لاحظتوا معايا سهله. دونك هي زيرو. داكور. دونك هاد البرودوي سكالير اي نول. دونك كيس كون كونستات؟ اون كونستات كو هاد لو تريونغل ايت ان تريونغل ريكتانغل. فين؟ في لو بوان بي اللي هو لو بوان كي لان هاد الجوج متعامدين orthogonaux. Donc on déduit que le triangle est rectangle en P. Ben voilà, donc on va s'arrêter là-dessus. Le vidéo جاية غادي نشوفوا فيها les applications du produit scalaire. Je vous remercie et à bientôt.